إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في قناة إذاعتنا وتفعيل زر الجرس تشجيعا لنا. شكرا للمتابعة. إذاعتنا تقدم بدلوا الشوك بالورد، بدلوا الشوك بالورد. أشواق ورود وأمل وعذاب، عذاب عذاب، وبعيد موجود وقريب في غياب، في غياب، في غياب. ويا ريت يا زمان نوصل للشمس. التمثيلية الإذاعية أشواق ناعمة، تأليف سيد جاد. يا زمان يا ريت يا زمان. ادخل. مساء الخير يا حسام بيه. أهلا يا سليم. ها، وصلت الحاجة؟ مستني نتيجة البصمات يا فندم. في الحقيقة هي جريمة تحير. يا ترى ايه الدافع للقتل طالما ما فيش سرقة؟ أنا عملت تحرياتي وعرفت الحكاية اللي من خلالها نقدر نعرف مين الجاني. يا منال، يا نشوى، يا منال، يا نشوى، يا بنات افتحوا الباب. حاضر يا خالتي. ربنا يستر عرضك يا منال يا بنتي ويريح قلبك، قادر يا كريم. شهاب، ازيك يا منال؟ بخير بخير يا شهاب. خالتك هنا؟ ايوه موجوده، اتفضل ادخل. مين يا منال؟ ده شهاب جارنا يا خالتي. ازيك يا حاجه؟ ازيك يا شهاب يا ابني؟ اخبار ابوك الحاج ايه؟ بخير وبيسلم عليك. الله يسلمه من كل شر. اعملي شاي يا منال. من عينيا. فيك الخير يا شهاب انك بتسأل. ما جاتش من عيلة المرحوم جوزي من يوم ما مات ولا عبرونا. الله يرحمه. ما انا برضو مش غريب، ابويا والمرحوم امي جيرانكم من زمان وعشرة عمر. والله يا ابني احسن جيرة في الدنيا كمان. والله ابويا دايما يقول الحاج الله يرحمه من اهل الجنة عشان اللي عمله مع منال. وهو المعروف بيتنسي يا ابني؟ انا عمري ما انسى يوم ما اختي وجوزها راحوا في الحادثة والحاج صمم ناخد منال نربيها مع نشوى. عمره ما فرق بينهم، بالعكس كان بيعامل منال احسن كمان من نشوى. اتكفل بكل مصاريفها وعلمها لحد ما خدت الدبلون. ومش بس كده، ده حتى كمان سايب لها فلوس لجهازها. ربنا يرزقها بابن الحلال، قادر يا كريم يا رب، ويرحمك يا حاج. شهادة لله عمركم ما قصرتوا معاها، ومنال طيبة وتستاهل كل خير. منال هو في أدب منال وأخلاق منال دي معزتها عندي من معزة نشوى بنتي بالظبط. عشان كده اللي يشوفهم يفتكرهم اخوات مش بس بنات خالة. أيوة صحيح، ما هما الاتنين فوق روس بعض. منال باينني كده أكبر من نشوى يجيب 4 سنين. أنا في الحقيقة يعني جاي أتكلم معاكي في موضوع بقالي فترة كنت عاوز أكلمك فيه. خير يا ابني، موضوع إيه؟ لا مش ممكن، أنا في حلم ولا في علم؟ معقول منال بنت خالتي واقفة قدام المراية وبتحط ميك اب كمان؟ وايه المشكلة بقى يا ست نشوى؟ ولا هو الميك اب اتعمل لك انت وبس؟ يا حبيبتي واحدة زيي بتشتغل في شركة كبيرة لازم تهتم بمظهرها، لكن انت بقى بتحطي ميك اب ليه؟ هي رجليكي بتعتب برا البيت؟ طب عدين لما اعمل الشاي. شاي؟ بتتمكيجي عشان تشربي شاي؟ لا، ولابسة الحجاب كمان. يا هبلة الشاي مش عشاني. يبقى أكيد لماما. مش هوصيكي بقى يا منول، سكر زيادة معاكي. زيادة ايه وسادة ايه؟ الشاي اصلا مش لخالتي. امال لمين بقى ان شاء الله؟ لشهاب. شهاب مين؟ شهاب جارنا. وده جاي عايز ايه؟
انا عارفة بقى، اوعي كده لما اعمل الشاي. ها؟ مالها دي؟ ربنا يشفي. انا هستنى اعرف رأيها. والله يا شهاب يا ابني احنا نتشرف بيك. هو احنا هنلاقي زيك فين؟ شاب مستوظف وابن اصول وعارفين اصله وفصله. تسلمي يا حاج، عن اذنك بقى هستأذن وهستنى الرد. طب والشاي يا ابني؟ هنشربه شربات بعون الله. ان شاء الله يا ابني. مع الف سلامة، مع الف سلامة على مهلك يا حبيبي، نورتنا. شهاب مشى ليه يا خالتي؟ ده انا عملت له الشاي. بيقول مستعجل يا بنتي. شكله كان عاوزك في حاجة. طالب الأرض. صحيح. بيقول بقاله كتير عاوز يتقدم من قبل وفاة المرحوم كمان، بس ايه يا خالتي؟ بس كان مستني يدبر حاله. ما انتي عارفة يا منال يا بنتي الظروف بقت صعبة ازاي، والشاب من دول بتطلع عينه عشان يعرف يحوش قرشين يتجوز بيهم. مش مهم، الفلوس عمرها ما كانت كل حاجة. والله على قولك يا بنتي، يا ما ناس معاهم فلوس متلتلة وعندهم مشاكل مكعبلة. المهم اتفقتوا على ايه؟ قلت له استنى اعرف رأي العروسة. الرأي رأيك يا خالتي. والله يا بنتي انا لو عليا موافقة وعمري ما هلاقي احسن منه، بس ايه تاني؟ قال انا نشوة ما توافقش. نشوة؟ لا ليه بس يا نشوة؟ شهاب ما فيهوش حاجة تتعين. انت عارفة بيشتغل ايه وبيقبض كام؟ بيشتغل في مصنع ومرتبه يفتح بيت. يفتح بيت؟ ما ظنش مرتبه يكفيه لآخر الشهر حتى. ماله يا بنتي؟ الفقر مش عيب، انت بتشتغلي زيه يعني تقدري تساعدي معاه. قصدك ايه يا ماما؟ هصرف عليه؟ يا بنتي مش كده. قوليله طلبه مرفوض. انا اللي يتجوزني لازم يعرف قيمتي كويس قوي. والله ما عارفه اقول له ايه. للدرجه دي بيحبها؟ انت ما شفتيش كان ملهوف ازاي يسمع ردها؟ والعمل هتقولي له ايه؟ مش عارفه لساني مش مطوعني. اسمعي يا منال، محدش هيحل الاشكال ده غيرك انت. انا؟ ايوه انت تنزلي شقتهم تزوريه هو وابوه وتقولي له ما بينك وما بينه. لا يا خالتي، انا ما اقدرش اعمل كده. يا منال اسمعي كلامي بس، شهاب بيعزك زي اخته. عشان كده ينفعش اقول له. طب اعمل ايه بس؟ والجدع غلو بيرن عليا على التليفون. ايه بس اللي حصل لك يا منال؟ ده انت عمرك ما رفضتي لي طلب يا بنتي. يا خالتي انا نازله لشهاب. ممكن اعرف السبب؟ والله دي حاجه تسالها انت فيها، عن اذنك. استني يا منال، يا ريت تكلميني بصراحه. يا شهاب، نشوة احلامها انا كبيره كده فهمت. اتاريها عمرها ما بصت لي. هتبص ازاي لواحد كحيان زيي؟ ما تقولش على نفسك كده يا شهاب. انت احسن واحده تتمناه. ما هي خلاص رفضتني. مش عاوزه اتاخر اكتر من كده، عن اذنك. ادخل. حضرتك عايزني يا فندم؟ ايوه يا نشوة اقعدي. ميرسي يا استاذ نافع، مش عارفه اقولك ايه. في الحقيقه انت نموذج يحتذى به للموظفه المثاليه، وانا احترت اكافئك بايه. عمال ارقيكي لحد ما شكلك كده هتاخدي مكاني. مش للدرجه دي يا استاذ نافع، وانا ابقى مين بس عشان اوصل للمرتبه دي؟ انت تستاهلي الحقيقه كل حاجه حلوه. ما نحرمش من حضرتك. هقول لحضرتك عن اذنك. عن اذني ايه بس؟ هو انا خلصت كلامي؟ طيب والشغل يا فندم؟ طز فيه. استاذ نافع، وبعدين معاك عندي ليكي ترقيه هتعجبك، بس يا رب توافقي عليها. هو معقول ارفض يا استاذ نافع؟ هترقيني المنصب ايه؟ مراتي. معقول؟ مراتك؟ تتجوزيني يا نشوة؟ انت اتهبلت يا بنت، ده انت من دور عياله.
هو ماله يا ماما؟ على الأقل هيدلعني ومش هيخلي في نفسي حاجة. بقى هي دي آخرة فرعنتك على خلق الله؟ بقى في واحدة عاقلة في الدنيا تسيب الشاب اللي من دورها وتختار راجل قد أبوها؟ فيه إيه؟ فيه إيه ده بقى أحسن من شهاب؟ يا دي شهاب اللي ما وراناش غيره. خلينا في موضوعنا يا ماما. ها، أخلي الأستاذ نافع يقابلك إمتى؟ بلا نافع بلا شافع، أنا مش هقابله. عمري ما هرضى تبقي ضرة ومرات أب. اطمني يا ماما، الأستاذ نافع مش متجوز. ما اتجوزتي؟ يا ندمتي، العمر ده كله وما اتجوزتي؟ منال، ابوك قال لي من امبارح وانت قافل عليك اوضتك، ولا عايز تاكل ولا تكلم حد. نشوى فوقتني على الحقيقة اللي كانت غايبة عني. حقيقة ايه؟ أنا قليل قوي يا منال. أنا لا استاهل نشوى ولا غيرها. كل البنات بيبصوا لفوق قوي. لا يا شاب، مش كلهم. في بنات كتيرة الحب عندهم أهم من كنوز الدنيا. وهم فين دول؟ اللي يدور يلاقي، بس في رجالة كتير معمية للأسف عينيهم ما بتشوفش غير اللي بايعينهم. عن إذنك. معقول منال تكون إزاي ما فهمتش قبل كده؟ يعني عليكي وعلى بختك يا نشوى يا بنتي. هو مين قالك إن أنا زعلانة؟ وهي دي حاجة ما تزعلش؟ ولا أنتي مش زي بقية البنات ومن حقك تتجوزي راجل تخلفي منه؟ إيه رأيك بقى إن أنا فرحت؟ هو على الأقل ما يقربش مني. نعم يا أختي. أمال متجوزاه ليه بقى إن شاء الله؟ أنا ما اتجوزتوش هو، أنا اتجوزت فلوسه وأملاكه. انت يا بنتي طالعة طماعة كده لمين؟ ده أنا وأبوكي عشنا راضيين بحالنا وحامدين شاكرين ربنا. الطموح عمره ما كان طمع. لا، طمع وقلة قيمة كمان. ومسيرك تفوقي من اللي انت فيه ده وتعرفي انك ظلمتي روحك مع راجل من دور جدك. حتى لو حصل وقتها هيكون مات. نافع عمره 65 سنة، ده غير ان عنده شوية امراض زي الفل، سكر على ضغط على روماتيزم، يعني كلها سنة 2 10 بالكتير ويفلسع وتبقى كل ثروته ليا. ليا أنا وبس. منال في حاجة يا شاب؟ لا، بس لمحتك ماشية فقلت أسلم عليكي. تسلم يا رب. انت اخبارك ايه؟ أحسن كتير، والفضل يرجع ليكي. ليا أنا؟ كلامك فوقني من الوهم اللي كنت عايش فيه، وعرفت إن في بنات أصول يستاهلوا الحب. شهاب، انت تقصد ايه؟ تتجوزيني يا منال؟ يا ألف نهار أبيض، والله يا شاب ابن حلال ما يتخيرش عنك يا منال. خايفة يا خالتي تكون نشوى لسه في قلبه وبينساها بيا. كلام ايه ده بس يا بنتي؟ نشوى خلاص اتجوزت، وطالما شهاب عاوزك يبقى أكيد بيحبك. هو يعني حد ضربه على إيده عشان يختارك؟ على قد ما كنت بتمنى اللحظة دي، على قد ما أنا خايفة يطلع ظني في محل. وبعدين معاكي يا منال، يعني انت مش موافقة؟ لا يا خالتي موافقة. يبقى ألف مبروك يا بنتي. شدي حيلك يا نشوى يا بنتي. الحمد لله إنه مات. وطي صوتك الناس تقول ايه؟ مش مهم الناس، المهم إن فلوسه كلها بقت ليا. اسمعي يا نشوى، انت بعد ما ال3 أيام بتوع العزا يخلصوا ترجعي تعيشي معايا. انت بتقولي ايه يا ماما؟ عايزاني اسيب الزمالك وفيلا طويلة عريضة زي دي وارجع اعيش معاكي في الحارة المعفنة والناس البلدي اللي فيها؟ ومالها الحارة بقى يا ست نشوى؟ ما انت اتربيتي فيها، وبعدين عيشتك لوحدك دي ما تنفعش ابدا. ما تخافيش عليا، ولا انت مش عارفة انت مربياني ازاي؟ ان جيتي للحق انا بجد مش عارفة. من يومك وانت خيالك شاطح لفوق وشايفة نفسك بنت أكابر. هو ديني بقيت من ولاد الأكابر يا ماما،
عندي بدل الشغالة 2. هو على فكرة طموحي اللي مش عاجبك ده حولني من حتة موظفة لصاحبة شركة. على كل حال ربنا يسعدك. طيب ايه رأيك تعيشي معايا؟ لا يا بنتي، انا ما اقدرش اسيب البيت اللي عشت عمري كله فيه. من خرج من داره اتقل مقداره. يعني مصممة؟ حاول ايه، ما باليد حيلة. ما انا مش معقولة اسيبك لوحدك، دي الناس كانت تاكل وشنا. الناس نفسي تنسي الناس بقى وتعيشي معايا في عالم تاني، عالم كله سعادة ونعيم. نعيم يا ماما اتحرمنا منه طول عمرنا. اوه، وبعدين بقى وانا معرفش انام في البيت ده ابدا. اعمل ايه بس؟ ما هو ابنك انت كمان ولازم تستحمله. ما دي المصيبة، كان مال انا ومال الهم ده كله، جواز وعيال ومصاريف. عارفة الباشمهندس اللي بيزن ده بيكلفني بامبرز كام في اليوم؟ في ناس نفسها في ضفر عيل، احمد ربنا على نعمته. ليكي حق يا ست هانم، ما انت مش غرمانة حاجة. انا اللي بشتغل واشقى واصرف واقع من دم قلبي، عيش هتقرف. رايح فين يا شهاب؟ رايح في داهية تاخدني وتريحني منكم. بس يا حبيبي بس، اعمل ايه بس يا ربي، اعمل ايه؟ نشوة، ماما انتي لسه صاحية؟ هنام ازاي وبسلامتك سهرانة برا النص الليل؟ وبعدين بقى في الموال بتاع كل يوم ده. اطمني محدش هنا هيتكلم عليا. انسي بقى الحارة والناس في الحارة وكل شوية كلام عن الناس. كرا يا بت، هو عشان عايشة عندك يبقى احط جزمة في بقي واسكت على عمايلك؟ عمايل ايه؟ انا ما بعملش حاجة غلط. وده بأمارة ايه يا عون امك؟ بأمارة سهرك برا كل ليلة ولا بأمارة الجدع اللي بتكلميه في التليفون؟ انت بتتصنطي عليا. من خوفي عليكي 5 شهور من يوم ما جوزك مات وانت على الحال ده. خروج وسهر ولبس شفتاشي ولا ممثلات السيما. ايه اللي حصل لك؟ عيارك فلت من امتى؟ ماما كفاية لحد كده. معاكي حق يا نشوى، انا طالعه البس الهدمه اللي جيتلك بيها وامشي. ماما لا يا ماما، انا ملوش لازمه الكلام يا بنت بطني. صحيح قلتها مره وبعيدها تاني، من خرج من داره اتقل مقداره. ايوه يا عادل. هاي يا حبيبتي، وصلتي بالسلامه؟ ايوه وصلت. مال صوتك يا نشوى، في حاجه ولا ايه؟ لا ابدا بس تعبانه شويه. اطلب لك دكتور؟ ميرسي ليك كتير، انا هبقى كويسه. اطمن. افهم من كده بقى ان سهرة بكره ملغيه؟ لا مش ملغيه، هنسهر لوش الصبح. ايه الطفح اللي شبه وشك ده؟ يرضي مين ارجع من الشغل جعان وهلكان والاقيكي طبخالي الشرب يتعاد؟ وهي فين الفلوس اللي هطبخ لك بيها السمك ولا الفراخ؟ بتتنقري عليا يا ست منال. اعمل لك ايه؟ ما انت ما سبتليش مصروف للبيت، وبرضه قلت اعمل لك لقمه تتغدى بيها. لا ناصحه قوي يا اختي، مش عاوز اطفح، عيشه تسد النفس. بقول ايه يا شهاب، انا هشوف شغل. تشوفي شغل فين يا اختي بحته الدبلوم اللي معاكي ده؟ المصانع كتير، وبعدين انت بتتريق عليا ليه؟ ما الحال من بعضه يا اخويا، هو انت يعني معاك الدكتوراه؟ اهي وصلت الزن بدأت. الله صحيح، هتعملي ايه في المحروس ده؟ هتاخديه معاكي الشغل برضو؟ هوديها عند خالتي لحد ما ارجع. خالتك؟ وهي خالتك فاضيالنا؟ خالتك عايشه في العز مع الست نشوى. خلاص يا اخويا سابتها ورجعت بيتها. ألا بقى معقول تسيب العيشه القباها وترجع للحاره؟ اما خالتك دي وليه فقريه. لم لسانك وما تنساش انها في مقام المرحوم امي. طبعا، ما انت وش فقر زيها. والله البت نشوى دي اللي طلعت حدقه بصحيح، والدنيا دي حكت لها. جرى ايه يا سي شهاب؟ انت حنيت للست نشوى ولا ايه؟ اطمني يا اختي، كانت بصيت لي زمان لما هتبصلي دلوقتي. جاتنا نيله في حظنا الهباب، بس البت بقت هانم.
هانم بحق وحقيقي. يا ندمتي، وايه اللي مصبرك على الغلب ده كله يا منال؟ نصيبي، لازم استحمل عشان العيل اللي ملوش ذنب ده ذنبه ايه بس يكبر يلاقي ابوه في ناحية وامه في ناحية. اما عجايب بقى شهاب اللي لسانه بينقط سكر يطلع منه كل ده. شهاب عمره ما حبني، واللي كنت خايفة منه حصل. شهاب اتجوزني بس عشان ينسى نشوة. نشوة يا عيني عليها وعلى اللي جرالها. مالها نشوة يا خالتي؟ بخير يا بنتي، بس حالها اتشقلب، ما بقتش بنتي اللي ربتها ابدا. مفيش حاجة بتفضل على حالها. المهم بس قلتي ايه في اللي انا طلبته منك؟ من عيني يا منال، ابنك في عينيا يا حبيبتي لحد ما تيجي من شغلك، وهو يسليني بدل ما انا قاعده لوحدي. تعيشي وتسلمي لي يا خالتي، تعيشي. يخرب عقلك يا عدول. شفتي بقى لما سمعتي كلامي وعملتي حفلة وفرفشتي طلعتي من جو الاكتئاب ده ازاي؟ معاك حق يا حبيبي، كنت محتاجة أغير مودي. بس انت عليك شوية نكت انما ايه يفطسوا من الضحك. وانتي بأمانة عليكي عيون تسحر، ومش بس عيونك، لأ ده شعرك الحرير ده يجنن. عادل، انت مش ملاحظ ان كل الشلة مشي وخلاص؟ افهم من كده ان انتي بتطرديني يعني؟ ما اقصدش طبعا، بس انت عارف ان انا عايشة لوحدي. عايشة لوحدك ازاي؟ والشغالين دول يبقوا ايه؟ وبعدين ما تخليكي زبور كده يا نونو، هتبقي رجعية ولا ايه؟ يا عادل، الفيلا دي مفيش راجل غريب دخلها من بعد وفاة نافع. نافع ده المرحوم مش كده؟ ايوه، المرحوم جوزي. مع ايقاف التنفيذ. انا بصراحة مستغرب ازاي بنت بجمالك والانوثة الجامدة دي كلها تستحمل تعيش من غير يعني ما... عادل، ما تخلينيش اندم اني قلتلك. حبيبتي انا مش غريب، وكان لازم تصرحيني كده. وبعدين دي بصراحة حاجة تبسطني قوي، كفاية ان انا هكون اول راجل في حياتك. ما تتصورش انا مرهقة ازاي وعايزة انام. الحال من بعضه والله يا نونو، انا حتى مش قادرة اسوق عربيتي. طيب تحب ابعت السواق معاك؟ طب وليه نصحيه؟ ما تسيبيه نايم. عادل، انت عايز ايه؟ ايه رأيك لو نبات سوا انت بتقول ايه؟ انت اكيد اتجننت. ليه بس يا روحي؟ يا حبيبتي انا كنت عايش في اوروبا، وهناك بقى الحياة لذيذة، مفيش عقد، مفيش كلاكيع، مفيش افكار قديمة عدى عليها الزمن وداس. يعني خدي عندك مثل، هناك ضروري لو اي اتنين بيحبوا بعض يعملوا بروفا قبل الجواز. ها اتفضل امشي يا عادل. يا حبيبتي بس اسمعي. اسمع ايه؟ انت سكران ومش عارف بتقول ايه. يا بنت انا عايزك. ابعد عني. عايزك بين احضان. ابعد عني. افهمي بقى. انت بتضربيني؟ هي وصلت لكده؟ اطلع بره وما اشوفش وشك هنا تاني ابدا. بره. اوكي. خليكي بقى عايشة كده، لا حصلتي عانس ولا أرملة. نعم يا اختي، هو انت لحقتي؟ اعمل ايه بس؟ اعمل ايه؟ ابنك على ما برضعه واغير له واحضر لك الفطار بكون اتاخرت، وانذار ورا انذار ورا انذار لحد ما رفدوني. طب وبعدين؟ انا ما بقتش قادر على مصاريف البيت. بيت ايه ومصاريف ايه؟ امال لو ليا طلبات زي بقيه الستات كنت عملت ايه؟ ده انا شاربه المر وصبره عشان الواد. شاطره يا ست امينه رزق، شغال اسطوانه النكد بتاعتك وسمعيني. وعلى ايه؟ ولا نكد ولا غيره، انا سايبه لك البيت وماشيه. الله عليكي، هو ده شغل الستات العاقله. مع الف سلامه يا حبيبتي. هيجي ياخدك ورجليه فوق رقبته. هو الراجل من دول يستغنى عن ست تعمل له لقمته وتغسل له هدمته؟ بيتهيألك، ده ما صدق ان انا مشيت.
يا حبيبتي ما كنتيش انت هتوحشيه، فلازما ولا بد الواد يوحشه. واد ايه هو ده يفرق معاه الكلام ده؟ ده نفسه يخلص منه ومني في يوم واحد. لا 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 ما تقوليش كده يا منال، مفيش اب يا بنتي يكره ابنه، هو بس تلاقيه حبة عيني ضغطها العيشة يعني. ما انت عارفة يا بنتي الدنيا بقت صعبة ازاي. طب والحل؟ لو بإيدي كنت اتطلقت، بس الواد الواد برضه أنا ما أقدرش أنكر إني بحبه، وهو إيه بس اللي مصبرنا عليه غير كده؟ وهو عيب الست تحب جوزها؟ إن ما كانتش تحب راجلها هتحب مين يعني؟ يا خالتي أنا لا في قلبه ولا على باله. تعرفي يا منال، يوم ما شهاب يسدد ديونه ويرتاح باله، ساعتها هتلاقي واحد تاني خالص، هتلاقي راجل طيب وحنين. فكرك كده يا خالتي؟ أمال إيه؟ وهو في حاجة معكرة مزاجه غير قلة الحيلة؟ معلش يا خالتي، هسيب لك الواد واخرج، مش هتأخر. تخرجي فين بس يا بنتي في الأيالة دي والشمس دي؟ هلف تاني وادور على شغل زي كل يوم. يا عيني عليك يا منال يا بنتي، ده انت كنت زي الوردة المفتحة. ما حدش بياخد غير نصيبه. عندي حل. حل ايه يا خالتي؟ بس ما تركبيش راسك وتوافقي عليه، تروحي النشوة. اروح لها اعمل ايه؟ تزوريها وتحكي لها اللي انت فيه، دي برضو اختك وما يخلصهاش حيرتك دي. عاوزة نشحت من نشوة يا خالتي. تشحتي ايه يا بنت؟ ده انتوا بتربين سوا، وما كانتش الاخت تشيل هم اختها، مين اللي هيشيل يعني؟ بس نشوة مش عاوزة تشوف حد فينا، الواد داخل هو على 6 شهور وما فكرتش ولا مرة تشوفه من يوم ما اتولد. هو احنا يا حسرة كنا عزمناه على فرحك ولا ولادتك ولا اسبوع الواد؟ ما انا كل ما كنت اقول لك نكلم نشوة تقولي لي بلاش يا خالتي بلاش يا خالتي. طب وتفتكري هتقابلني كويس؟ وهو انتوا ليك ولا بعض يا بنت؟ روحي لها يا منال، روحي لها وطمنيني عليها. صحيح هي وحشاني يعني، بس بصراحة أنا لسه واخدة على خاطري منها ومش قادرة أكلمها ولا حتى أرد عليها. بقالها كام يوم بتتصل بيا وبتجيني في المنام تعيط. روحي لها يا منال شوفي مالها، نشوة محتاجانا يا بنتي. أهلا يا منال، أخبارك إيه؟ بخير الحمد لله على اللي يجيبه ربنا. وماما أخبارها إيه؟ بتسلم عليك، ولعلمك هي اللي طلبت مني أجيلك وقلقانة عليكي قوي، قلب الأم بقى. قولي لها نشوة خلاص بطلت خروج وسهر، نشوة ما بقيتش لا تخرج ولا بتشوف ناس. والله أحسن، هي يعني الفيلا الطويلة العريضة دي يتزهق منها؟ ده عيشة ملوكي. ميرسي يا منال. أستأذن أنا. إيه البيبي ده؟ ابنك؟ ده مختار، سميته على اسم المرحوم أبويا. ما خدتش بالي منه. يا خلاصي على العسل. هي ترى القمر ده طالع لمين؟ لأمه طبعا. لا بتكلم جد. شبه مين بقى؟ شبه أبوه. شهاب مش كده؟ أيوة هو. انتي زعلانة مع جوزك؟ يوم كده ويوم كده، بس المرة دي سبتله البيت وقاعدة عندهم. يا عيني، هو الأموار ده ذنبه ايه في مشاكلكم؟ لما انتوا مش قد الجواز بتتجوزوا ليه؟ ده نصيب بقى يا نشوة، وبعدين لو كل الناس فكرت كده محدش هيتجوز. بالعكس، لو كل واحدة شاطرة فكرت كويس واتجوزت راجل غني هتضمن سعادتها. وانا يعني كنت هجيبه منين الغني ده؟ وبعدين انا بحب شهاب رغم كل المشاكل اللي بينا. هايل الكلام ده. وهو بيحبك؟ انا لازم امشي بقى عشان اوصل للشغل. شغل ايه؟ هو انتي بتشتغلي؟ النهارده اول يوم. انتي بتقولي ايه؟ شغل ايه يا بنتي بس وانتي عندك بيبي بيرضع؟ يا ريت كان بايدي. بايديكم بس تجيبوا عيال وتبهدلوهم معاكم. حبيبي بس يا روحي، بس تعالى يلا أبح، يلا يا مختار، يلا أشوف وشك بخير بقى يا نشوة. لا انتي هتتغدي معايا يا منال، هخلي الشغالة تعملك أكلة ما حصلش. تعيشي بس الشغل شغل ايه؟ الشغل ده تنسيه، حرام عليكي الولد المسكين ده تبهدلي معاكي كده. بس بنتي يا منال، خلي القرشين دول معاكي. لا يا نشوة ما يصحش يا بنتي، اسمعي الكلام.
اعتبريهم هدية للعسل الحلو ده. تعيش يا نشوى، ما تحرمش منك. ياه، بس دول كتير قوي. كتير قليل، اهي فلوس بتشتري بيها كل حاجة إلا السعادة. يا ريتها كانت بتتشري بالفلوس. طب والله تمر فيها العشرة. أظن بكفاياك بقى نكد وتحمد ربنا. ها، أنا رجعت لك عشان نربي الواد اللي ملناش غيره. وفكرك يعني القرشين دول مش هيخلصوا؟ وقتها يحلها ربنا وابقى شفت شغل كويس. وليه الشغل وقلة القيمة يا بنت الناس؟ ما بنت خالتك كتر خيرها قايمة بالواجب. لا يا أخويا، انسى، روح لها بقى. يا بنت نشوى ديت أختك، جرايه يا منال. هو أنا اللي هقولك على نشوى؟ ده انتوا متربيين في بيت واحد وكنتوا بتقسموا اللقمة سوا وبتلبسوا الهدمة مع بعضكم. لا، وسعت قوي منك دي عشان أنا أدخل منها. ها؟ فاتتني دي. البت نشوى سمباتيك. شهاب، ايه يا حبيبتي، دي مسلوعة. هو في زيك انت يا جميل؟ النهاردة هتبقى ليلة ولا ألف ليلة. ليلة مفيش أسفت منها. ألو، أيوة يا أستاذ عبد البار. يعني إيه الكلام ده؟ أمال أنت لازمتك إيه في الشركة؟ طيب أوكي، أنا جاي أشوف التسيب ده. مالك يا نشوى؟ شكلك متغير. مش عارفة أعمل إيه، الشركة كانت هتضيع يا منال. يا نهار مش فايت، وبعدين؟ ربنا قدرني وقدرت ألحق البضاعة قبل ما تتصادر. الأساتذة المسؤولين في الشركة بيتصرفوا من دماغهم. لا يا نشوى يا أختي، انت لازم توقفيهم عند حدهم. ده المال السايب حتى يعلم السرقة. بحاول أعمل كده، بس الموضوع مش سهل زي ما انت فاكرة. تحب أجي أقف معاكي؟ تقفي معايا فين؟ دي شركة مش سوق خضار يا منال. أنا كان نيتي أخدم، ربنا يزيد ويبارك. طب وبعدين؟ دي الشركة كده ممكن تقع وما يقوم لهاش قومة. يا أخويا تقف وإحنا مالنا؟ هي شركتها ولا شركتنا؟ شركتنا كلنا يا أم المفهومية. وده بأمارة إيه؟ يكونش المرحوم جوزها كتب لها النص وإحنا النص؟ يا منال ما تفتحي مخك. أمال الشركة دي لو وقعت نشوى هتفلس وهيضيعوا علينا القرشين اللي بناخدهم منها. انت اتعودت خلاص. يعني مش شايفة الحال اتغير ازاي؟ اشترينا طقم صالون وتلاجة ولبسنا الحلو كله. ده كفاية الواد اللي بقت ملزومة بكل مصاريفه. والله حبها للواد ده مخوفني. انت ناسي انها ما خلفتش، واللي مش في ايديها تحسده عينيها. تحسد مين يا ولية يا هبلة؟ هو مين اللي يحسد مين؟ ده احنا اللي نحسدها من هنا لبكرة وبعده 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 كمان. يا خوفي حبك للفلوس يجننك. وانا يعني كنت عملت بالعقل ايه؟ حاجات كتير اتمنيتها وراحت عشان ما حلتيش اللضا. وتطلع ايه الحاجات دي بقى؟ ها؟ لا ما تاخديش في بالك. المهم اديتك كام المرة دي؟ يا راجل، هي كانت في ايه ولا في ايه؟ جرايه يا منال، مش عارفة تقولي لها على الظروف. ظروف ايه؟ ما تخلي في عينك حصوة ملح بقى. طب خلي يا اختك الحساسية اللي انت فيها دي تأكلك انت وابنك لآخر الشهر. ربنا يدبرها من عنده. ما انت لو تبطل المحروقة السجاير والهباب المعسل كان مرتبك يكفينا ويفيض. ده كفاية بس اللي بتدفعه في قعدة القهوة كل ليلة. انا حر، مالي وشغال بيه، اصرفه على كيفي، على مزاجي، على دماغي، مالكيش فيه. سبحان الله، زنان زي امه. تاني يا منال، انت مش حاسه باللي انا فيه. اسفه يا نشوى، اسفه، حقك عليا. اتفضلي، بس لازم تفهمي ان ظروفي ما بقتش زي الاول، والشركه كانت بتخسر لولا اني لحقتها. ويا عالم هترجع زي الاول ولا لا؟ مفهوم يا بنت خالتي. انت بتقول ايه يا شهاب؟ زي ما سمعتي، صاحب الشقة عاوز يجوز ابنه فيها. وما قالش الكلام ده من بدري ليه؟ قال يجي من 2-3 كده، بس انا نسيت. ودي حاجة تنساها؟ اعمل ايه دلوقتي بس؟ نروح فين ونيجي منين؟ ما بالراحة يا ولية، سرعتيني وهتسرعي الواد. ما تقلقيش، هتتدبر. منين يا اخويا وازاي؟ ده اي شقة للإيجار لازم لها مقدم بشيء وشويات. لو كانت شقة المرحوم ابويا موجودة. ما انت اللي بعتها يا اخويا وبعزقت فلوسها.
ما خلاص يا منال، خلينا في اللي احنا فيه. ما اللي احنا فيه ده من تحت راسك. اعمل ايه بس يا ربي، اعمل ايه بس يا رب؟ من امبارح وانا عمال افكر ومش لاقي لها حل. فرمتلي 3 علب سجاير ولا وصلتش لحاجه. ايه رايك نبيع طقم الصالون والتلاجة؟ حيلك فكرك الهلاهيل دول يجيبوا شقه. طب والحل؟ هننام في الشارع انا وابني؟ هو ده اللي يهمك انت وابنك؟ وانا ما فكرتيش هروح فين؟ يا اخويا انت راجل، الدور والباقي عليا انا اللي ست وعلى دراعي عيل بيرضع. بقولك ايه، تعال نقعد عند خالتي. كله الا ده. خالتك من يوم ما حصل تاتش بيني وبينك وهي حطاني في دماغها وزعقه. طب عندك حل تاني؟ بس تهدي وتسمعي كلامي. حل ايه؟ اتكلم. نشوة. لا، ست نشوة دي تنساها. انا اروح لها بعد ما هزقتني ومسحت بكرامة الارض. ده مستحيل ده يحصل، ده على جثتي. انت اتجننتي؟ انت عارفه بتطلبي كام؟ عارفه يا اختي عارفه، بس انا واقعه في عرضك يا نشوة. ابوس ايدك يا نشوة، تنجديني يعني يرضيك العيل اللي على دراعي ده ينام في الشارع؟ انا مش عبيطه يا منال عشان تستغلي حب لابنك وتدفعيني تمن. انا يا نشوة كل مره بقول ما تقصدش، بس بصراحه بقى الوضع زاد عن حده. اسمعي يا منال، انا مش مسؤوله عن اختياراتك. انت اللي اخترتي تتجوزي شهاب، وانت عارفه ظروفه كويس، وانت اللي اخترتي تخلفي منه وتشيلي مسؤوليه طفل من اب ملوش مستقبل. انت فاكره نفسك ايه؟ عاوزه تفهميني انك شقيتي وتعبتي لحد ما بقيتي كده؟ لا يا حبيبتي، ده احنا كلنا عارفين انك ضحكت على الراجل الشايب واتجوزتيه عشان تورثيه، وتبقي في العز ده كله. شابو يا منال، بجد برافو. باني على حقيقتك كمان وكمان، وقولي انك جايه طمعانه. طمعانه؟ يا اختي طز فيكي وفي فلوسك، انت نسيتي قصدك يا بنت. اطلعي بره. هي حصلت يا نشوة؟ واضح انك ما سمعتيش كلامي كويس. اتفضلي اطلعي بره. بس ما تفرحيش قوي كده، مفيش حاجه بتدوم يا بنت فوزي السباك. طمعانين، كلهم طمعانين. ما خلاص بقى يا منول، مش كده. انت السبب، انت اللي فضلت تزن عليا ان انا اروح لها، انت السبب. معلش، ليها يوم نسيت اصلها بنت صحيح شبع بعد جوع. مفيش حل غير اني اقعد عند خالتي انا والواد. طب وانا اروح فين بقى كده بالصلاة على النبي؟ اتصرف يا شهاب، اقعد عند اي حد تعرفه، مش كفايه علينا المصيبه اللي احنا فيها؟ هتفرج مسيرها، تفرج وتحلو كده، عمرها ما هتحلو. الواد ده بيدي اشارات في الصميم. يا منال تعالي رضعي الواد عمال يزن. يا دماغي ما بقتش قادرة على الصداع ده. شوفي الباب يا منال. حاضر يا خالتي حاضر. انت منال مختار السعدني؟ ايوه انا. في حاجه؟ امضينا على الاختار ده. اختار؟ هو في ايه بالظبط؟ يا ست امضي وبعد كده ابقي شوفي. متشكرين يا ست، اتفضلي. السلام عليكم. يا خرابي، في ايه يا منال؟ يا خرابي مالك يا بنتي؟ شهاب يا خالتي طلعني. ايه ده؟ شهاب؟ مفاجأة مش كده؟ خير، مراتك محتاجة فلوس تاني؟ انا طلقتها يا نشوة. طلقتها؟ هياك تكون فاكر ان دي حاجة هتسعدني. لا يا استاذ، منال في الاول وفي الاخر بنت خالتي مش عدوتي. ايه اللي بيضحكك كده؟ بقول نكت. طبعا عشان عكس كلامها. يعني ايه؟ مش فاهمة حاجة. وايه هو كلامها ده؟ كلام كتير قوي.
كلام بسمعه من يوم ما اتجوزتها. ليه نشوى احسن مني؟ ليه نشوى احلى مني؟ ليه نشوى تعيش سعيده وانا لا؟ وليه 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 ليه ايه؟ ما تكمل. ليه اخترتها قبل ما تتجوزني؟ انت لسه بتحبها؟ انت لسه بتفكر فيها؟ انت شهاب، مفيش داعي للكلام ده. صدقيني يا نشوى، كنت اتمنى منال تبقى في ربع طيبتك وحنية قلبك. فضل ونعمة اني طلقتها. انت ناسي يا شهاب ان ليك منها ابن. ومين قال اني هسيب ابني يعيش مع ام حقودة بالشكل ده؟ ام بدل ما تعلمه الحب والخير هتعلمه الكره والشر. انا مستني يوصل للسن اللي يسمح لي اخده منها. سواء كنت انت الغلطان او هي، الولد ملوش ذنب. انا عملت اللي عليا، حاولت كتير اغيرها لكن مفيش فايدة. منال بتكره كل اللي حواليها واولهم انتي. انا قلت معلش يمكن عشان اتربت يتيمة واتحرمت من حنان الاب والام، لكن ده عمره ما يبرر اللي هي بتعمله. بتعمل ايه؟ هقولك ايه بس يا نشوى ولا ايه؟ انتي بنت خالتها ومش غريبة. منال فيها طابع غريب، طابع خوفني منها وخفت اكتر على ابني اللي ماليش غيره. في ايه يا شهاب؟ قلقتني. منال دايرة تلف على الناس وتقول مجوعها وحارمها هي وابنها، مع ان احلفلك بشرفي بشتغل بدل الشغلانة 2 عشان ما اخليش نفسهم في حاجة. واخرتها اخترعت حكاية كده وللأسف في ناس صدقوها. حكاية ايه؟ ما تقول. باختصار يا ستي، منال دايرة تقول اننا هنطرد من الشقة ومحتاجين ندفع الإيجار. أيوة. منال قالت لي كده. تلاقيكي صدقتيها، ما انت قلبك طيب. يعني ايه؟ يعني الكلام ده ما حصلش؟ ولا هيحصل. نطرد ازاي وانا دافع مقدم 5 سنين قدام؟ وليه منال قالت كده؟ ده اللي هيجنني اكتر منك. بعد ما خدت فلوس من خلق الله اتكشفت كدبتها وخلصتها من الناس بأعجوبة. كانوا هيضربوها ويسجنوها لولا اني اتصدرت لها واتدبست يجي في نص مليون جنيه. جوزها بقى ولازم اشيل. معقول؟ لا لا، مستحيل مستحيل منال تعمل كده. انا كمان ما كنتش مصدق، بس دي الحقيقة. منال لا يمكن تكون طبيعية يا نشوى، لا يمكن. تقوم تطلقها بدل ما تقف جنبها؟ ده كله وما وقفتش جنبها. شهاب، انت جايلي ليه؟ جاي عشان اشهدك على عمايل بنت خالتي. انت مش خلاص طلقتها وكل واحد راح لحاله؟ ايوه، بس اللي جابني سبب تاني. سبب تاني؟ سبب ايه؟ اتفضلي يا نشوى فلوسك. انا ما يرضينيش اللي منال عملته. ياما اتخانقت وياها وقلت لها ازاي تنصبي على نشوى، دي بنت خالتك وفي مقام اختك. كانت تقول لي وليه هي هتعيش في العز ده كله وانا لا، مع اني شهاده لله واحلف لك على المصحف عمري ما بخلت عليها بشيء. شيل فلوسك في جيبك يا شهاب. حتى لو كانت منال عملت كده فده حاجه بيني وبينها. ها؟ عداك العيب. شوف الكلام، بنت اصول وجدع من يومك. في حاجه تاني يا شهاب؟ ايوه يا نشوى، ارجوكي لو احتجتي اي حاجه انا جنبك. بجد؟ انت؟ ما تفهمينيش غلط، انت بنت حتتي وفي مقام اختي، يعني لازم اكون سندك وظهري. وانا مش محتاجه مساعده من حد. على كل حال انا بس حبيت اساعد. اشوفك بخير. على فكره انا كنت هشتري لها شقه، بس نقول ايه بقى، كل ما نشوف شقه ما تعجبهاش قال ايه نفسها غمونا عينها تسكن في فيلا زي دي. من ساعه ما جات لك هنا وهي هتموت من الغيظ. ربنا يكفينا شر القلوب السوداء. مش ممكن كل ده يطلع من منال؟ واكتر من كده. ما انساش يوم ما اتخانقتي معاها ورجعت تحلف بحياه ابنها لا تندمك. دي كانت هتعمل عمله سودة لولا ان انا وقفتها عند حدها واديتها قلمين فوقوها. عملت ايه؟ اقول لك ايه بس. طب وغلاوه مختار ابني، انا اليوم ده جتتي اتلبشت، بقيت خايف اعيش معاها تحت سقف واحد. للدرجه دي؟ ما انت ما تعرفيش عملت ايه. انا هحكي لك. في يوم صحيت من النوم على صوتها بتتكلم مع ست في الصاله وكانوا بيقولوا هي مين دي اللي مضايقاكي يا منال؟ مش مهم تعرفي، المهم تنفذي اللي طلبته وكله بحسابه يا ام ازهار. وغلاوتك لطير لك النوم من عينيها. اما كنت اجيبها لك ركعه تبوس ايديكي ورجليكي ما بقاش ام ازهار. ده انا ياما خليت عقول تحتار ولا تعرف ليلها من نهارها. وانا هجيب لك اللي طلبتيه وزياده. فهمت انها عاوزه تعمل لك عمل يدمر حياتك،
صحيح عمري ما صدقت الكلام ده، بس ام ازهار دي ست دجاله، ومن يوم ما سكنت في الحاره عملت مصايب كتير قوي. مش ممكن، انت اكيد بتكذب. تاني يا نشوى بتدافع عنها؟ يا نشوى انا خايف تأذيكي. منال مش ملاك زي ما انت شايفاها، منال شيطانة ومش هتسيبك في حالي. أنا مش ممكن أدخلها هنا تاني، لا مش ممكن. محدش عارف لو ما كنتش ضربتها وخدت منها البلوزة كانوا عملوا بيها ايه. بلوزة ايه؟ مش فاكر قوي، بس هي تقريبا لونها بينك كده وعليها فراشة. بنت الكلب الزبالة، ايه البلوزة دي؟ كانت واسعة عليا واديتها لها لما طلبت مني هدوم. ازاي تعمل كده؟ شفتي بقى يا نشوى؟ شفتي بنت خالتك اللي معتبراها اختك وفتح لها بيتك بتعمل ايه؟ انا مش عايزة اشوفها هنا تاني. ما تخافيش يا نشوى، طول ما انا جنبك ما تخافيش. بجد ميرسي يا شهاب. لأول مرة من يوم وفاة نافع أحس إن أنا مش وحيدة. في الأسبوعين دول عرفت قد إيه إن أنت طيب ومنال كانت ظلماك. أنا طاير من الفرحة بكلامك ده. تخيل من وأنا صغيرة بحلم بأخ زيك. أخ؟ بعد ده كله أخ؟ بتقول حاجة؟ لا أبدا، تؤمرنيش بأي خدمة قبل ما أمشي. قولي يا شهاب، صحيح هو أنت ما بتروحش الشغل ليه؟ هقول إيه بس، منها لله اللي كانت السبب. منال برضو؟ وهو في غيرها؟ عملت لي مشاكل في الشغل، ومن الفضيحة ما بقتش قادر أحط عيني في عين زمايلي. قال بتقول إنها بتصرف عليا. معلش يا شهاب، هي منال كده طول عمرها ترمي عيوبها على غيرها. أنا مش صعبان عليا غير ابني اللي حرمتني منه. إيه ده يا شهاب؟ خليك عاقل أمال. طيب أنا هروح لها لا يا نشوى، لو ليا خاطر عندك ابعدي عنها. طب اسمع، إيه رأيك تشتغل عندي في الشركة؟ بس يعني أصل يعني أنا مش عايز إن أنا بلاش كلام كتير، من بكرة تعدي عليا في المكتب. ربنا ما يحرمنيش منك أبدا. وبعدها لك يا منال، هتفضلي على الحال ده لحد امتى يا بنتي؟ هو قليل الأصل ده يبكي عليه. انت ما تعرفيش حاجة يا خالتي. فهم أنا ما تتكلمي. شهاب من يوم ما طلقني وهو رايح جاي عند نشوى. انت بتقولي ايه؟ لا يا منال، الزامي حدودك، نشوى متربية. روحيلها وانت هتشوفي. ده انا شفته بعينيا دول، شفته وهو داخل عندها. بنت خدت مني جوزي يا خالتي، بنت خدت مني جوزي. اهلا يا مام، يا رب تكوني جايه تطمني عليا بصحيح. اطمني يا نشوى، انا مش جايه استعطى منك. انت لو تطلبي عينيا هديهالك، بس لو عايزه جنيه واحد للحربايه اللي عندك يبقى لا والف لا. انت عاوزه منها يا بت؟ مش مكفيكي اللي حصل لها؟ البت اتطلقت وبختها مال، عايزه تعملي فيها ايه اكتر من كده؟ انا ولا هي؟ طول عمرها بتغير مني، طول عمرها عامله نفسها طيبه وغلبانه. يا ما خدتيها في حضنك وانا اللي اسمي بنتك كنت بعيد عني. انت اللي بعده نفسك، من يومك كنت عايشه في برج عالي وشايفه روحك فوق الكل. انت مستنيه حد؟ لا مش مستنيه حد. هستنى مين؟ ام نشوى؟ يعني اللي سمعته صح؟ سمعتي ايه؟ اخرسي، يا ريتني كنت مت قبل ما اشوف اليوم ده. لا يا ماما ارجوكي، انت فاهمه غلط. ربنا ياخدك ويريحني منك، انت انا شو بتعملي كده؟ انت تعملي كده؟ نشوى مراتي. مراتك؟ ايه بتقول ايه؟ انا اظن جوازنا لا هو عيب ولا حرام، بنتك اشرف ست في الدنيا. مبروك يا بنتي، بس الرجاله ما خلصتش عشان تكسري قلب منال بالشكل ده. منال بنت خالتك. بمناسبه منال، يا ريت تقولي لها تخليها في حالها، والا وغلاوه ابني اللي ما بحلفش بيه كده لندمها على اليوم اللي اتولدت فيه. وعلى ايه يا سي شهاب؟
الطيب أحسن يا حبيبي، بالإذن. شهاب، ايه اللي انت قلته ده؟ كان لازم اتصرف، ولا يعني كنت عاوزاني اسيبها تبهدلك كده وتتهمك في شرفك؟ شهاب، انا اسفة، مش هينفع تيجي هنا تاني. اديك شايف اللي حصل. خلينا نتقابل في الشركة او في اي مكان بره. نشوى، احنا ما بنعملش حاجة غلط. محدش هيصدق الكلام ده. كفاية ان احنا نصدقه. بس يا شهاب، احنا لازم نخرسهم كلهم. ايوه، بس ده يحصل ازاي؟ نتجوز. اتجوزها يا خالتي. شهاب اتجوز نشوى، يعني كدبوا عليه يا خالتي، لا كانت مراته ولا كان جوزها. كفاية يا منال بقى، كفاية. نشوى من النهارده لا هي بنتي يحرم عليا لساني يخطب لسانها، ولا تخش عليا حتى لما اموت. عملت فيها ايه؟ عملت فيها ايه عشان تعمل فيا كده؟ قولي لي عملت فيها ايه؟ كفاياكي ندب يا منال، وفكري في حالك انت وابنك اللي راح ما يتبكيش عليه. وديني يا شهاب لا بهدلك في المحاكم واخد حقي منك تالت ومتلت. مالك يا حبيبتي، بتفكري في ايه؟ في السعادة اللي كانت غايبة عني. يا ريتني كنت معاك من زمان يا شهاب، لأول مرة أحس إن أنا قد إيه كنت غبية. غبية؟ طبعا، أغبى واحدة في العالم كله كمان. ليه بتقولي كده؟ انت حبيبتي أذكى وأجمل ست في الدنيا. دي الحقيقة يا شهاب. أنا لو كنت ذكية كنت اخترتك أنت من الأول. صدقني، وجودك جنبي أهم من كل فلوس الدنيا. ياه، عشت عمري كله أتمنى أشوف النظرة اللي شايفها في عينيكي. بجد؟ طب وعارف عينيا بتقول إيه؟ بتقول كلام كتير، كلام محدش غيري يحسه ويفهمه. الحمد لله، ربنا علم بيك يا منال. تلاقي المنيل على عينه شهاب هيموت من الغيظ بعد حكم المحكمة. وفكرك يعني النفقة هتطفي النار اللي في قلبي؟ اوعي يا بنت تكوني بتحبيه بعد كل اللي عمله فيكي ده. مش قادرة انساه يا خالتي، مش قادرة. لو ما كنتش بنتي يا نشوى كنت دعيت عليكي، بس هقول ايه؟ لو افهم بس عملت كده ليه؟ بس تلاقيه هو برضه اللي ضحك على عقلها. لو كان على بالها كانت بصت له من زمان. شهاب حلو في عينيها بعد ما اتجوزني. لا يا منال، انا صحيح مقاطعه بنتي، بس لازم اقول الحق. نشوى بصه لفوق وطموحها سابقها، بس عمرها ما خدت حاجه غيرها. خدت مني اهم حاجه، حب عمري كله. شهاب، مش معقول كده، انت بتهلك نفسك في الشغل. يا حبيبتي انت ما تعرفيش انا بحب الشغل ازاي. ان جيت للحق انا عكسك خالص. من يوم ما توليت الاداره وانا لقيت نفسي قدام حاجه مش سهله. لولا الاستاذ عبد البر كنت غرقت في شبه ميه. الراجل ده حافظ كل صغيره وكبيره في الشركه. ما انا عارف. مالك يا شهاب؟ بصراحه الراجل اللي اسمه عبد البر ده ساق فيها وافتكر نفسه صاحب الشركه. ازاي بس؟ ده الاستاذ عبد البر راجل طيب. ده قدامك انت بس، لكن طول ما انت بعيد بيبقى الكل في الكل. المهم انه شايف شغله والشركه ماشيه تمام. وانا كرامتي مش مهمه عندك يا حبيبي؟ ومال كرامتك بالشغل؟ قصدك بالاستاذ عبد البر. تقصد ايه اللي حصل يا شهاب؟ سعادة البيبي يهزقني ويقل مني قدام الموظفين. يا خبر، الاستاذ عبد البر عمل كده؟ ولما اعترضت قال لي انا بشوف شغلي. طيب ليه بقى كل ده؟ قال ايه؟ علشان وصلت الشركه متاخر يقوم يقول لي قدام كل الموظفين، وده اسمه كلام يا استاذ شهاب؟ ازاي تتاخر كده؟ معلش، هو الاستاذ عبد البر بيحب يمشي الشغل بالساعه والثانيه. لا يا نشوى، لازم يفهم ان انا مش موظف صغير. يا سيدي ما تزعلش نفسك، من بكره هتبقى مدير الاداره. بس ده كتير عليا يا حبيبتي. يا حبيبي مفيش حاجه تكتر عليك، كفاءتك في الشغل هي اللي أهلتك للمنصب ده. وبعدين هو ينفع يعني جوزي حبيبي يبقى في وظيفة أي كلام؟
ربنا يقدرني احافظ عليكي وعلى الشركة وعلى كل فلوسك. شهاب، مفيش حاجة اسمها فلوسي وفلوسك، احنا قلب واحد وروح واحدة. تعرف أنا بحلم بإيه؟ بحلم نجيب بيبي. ما تتصورش بحب الأطفال قد إيه. وانا نفسي نفضل سوا العمر كله. بقى صح اللي حصل ده؟ ايه في ايه بس يا شهاب؟ في انك ما ردتيش عليا في التليفون. وفيها ايه يا حبيبي؟ ما انا كنت نايمة. نومك ده خسرنا صفقة مهمة، صفقة بملايين. يا خبر، طب وايه السبب؟ انت ناسية انك لازم تمضي بنفسك على اوراق المهمة. طب يا شهاب، ما انت مدير الإدارة وبتنوب عني في كل حاجة. مش في كل حاجة، في حاجات ما تمشيش الا بامضتك. انا اسفة قوي، اسفة قوي بجد، انا غلطانة. الخوف للكارثة دي تتكرر تاني. لا ما تقلقش، اوعدك اخلي الموبايل جنبي طول الوقت، ولا اقولك انا هروح الشركة كل يوم زي الاول. يا حبيبتي ده مش حل. افرضي لا قدر الله اي ظروف حصلت ليا او ليكي، هيبقى ايه الحل؟ هنسيب صفقات مهمة تضيع مننا؟ حبيبي شوف ايه الحل وانا معاك. الحل في ايدك صحيح، يعني انا ما افضلوش بس ما فيش غيره. حل ايه يا شاب؟ توكيل باسمي. توكيل؟ ده اللي كنت خايف منه، انك تفهميني غلط. يا حبيبي انا بثق فيك اكتر من نفسي، انت مش بس جوزي، انت اهلي وناسي ودنيتي كلها. بس يعني انسي المسألة دي وبلاش نتكلم فيها. يا شهاب افهم بس، في حاجة النهاردة أهم من ده كله. يا ترى فاكراها؟ حاجة ايه؟ أجمل سنة في عمري كله فاتت، عدت سنة على جوازي من أجمل وأرق ست في الدنيا. حبيبي أنا ازاي كنت ناسية؟ عرفتي بقى أن حبيبك لا يمكن ينسى؟ غمضي عينيكي والعين التانية يا بكاشة. اديني غمضت. يلا فتحي يا قمر. الله اسود جنن. ميرسي يا شهاب يا حبيبي، ربنا يخليك ليا. ويخليكي ليا يا أجمل هدية في حياتي. شهاب. نعم يا حبيبتي. من بكرة هعمل لك توكيل رسمي. كنتي فين يا منال؟ ده الواد حسه اتنبح يا قلبي من العياط. رجليا ودتني لهناك ويا ريتني ما طوعتها. هناك فين؟ للفيلا، لعش الغرام، عش الحية والتعبان. شفتهم من ورا سور الجنينة، الحب كان بينط من عينيهم، وقلبي كان بيتحرق زي الرماد. كان نفسي اخنقهم بايديا دول، اخنقهم واطفي ناري. لسه مش قادرة تنسي يا بنتي؟ انسى؟ ودي حاجة تتنسي؟ كفاية ان ربنا ما بينساش وقادر يجيب لك حقك لحد عندك. شوفي بقاله معاها قد ايه وانا ما كملش معايا سنة. طول الوقت كان يشخط وينطر، طول الوقت كان كارهني وكاره ابنه. عملت له ايه عشان يحبها كده؟ ها؟ فيها ايه احسن مني؟ منه لله، شيطان وكرهكوا في بعض. على كل حال لازم تفهمي يا منال ان شهاب ما بيحبش نشوة. شهاب طمعان في فلوسها. حاولت اضحك على نفسي واقول كده، بس رجع بيا الزمن لورا وافتكرت لما كان هيموت نفسه عشانها. كان عيل وطايش، انما شهاب بتاع دلوقتي واحد تاني خالص. مش قادرة أنسى بصيته اللي كلها شر ومكر لما شفته يوم كنت عندها. يومها خفت منه وعرفت إن مش ده العيل اللي اتربى على طبلية أبوه. عارفة يا خالتي، أنا بحب شهاب ده من إمتى؟ من وإحنا قد كده. كنت كل ما بشوفه قلبي ده كان يرفرف كده من الفرحة، مع إنه عمره ما بصلي، عمره ما ساب عينيه تيجي في عينيا. يمكن لو كان غلط مرة وعملها كان عارف إني بحبه قد إيه. حتى بعد ما اتجوزنا يا خالتي لا بص في عيني ولا حتى حس بقلبي. وبعدين معاكي بقى، هو كل شوية كنت فين وجيت منين واتأخرت ليه؟ متهيالي كده إن أنا مراتك ومن حقي أسألك. وعشان مراتي يعني تستعبديني؟ بقى دي عيشة دي؟ شهاب
ايه اللي جرالك؟ انت ما كنتش كده. أوه. يا نشوى يا حبيبتي، الحياة مش رومانسية وبس، في حاجات تاني أهم. وهو أنا بقولك هاتلي ورد؟ أنا كل اللي بسألك كنت فين؟ هكون فين يعني غير في الشغل؟ ولا عاوزاني أسيب الشركة تتحرق وأقعد جنبك؟ هي الشركة بالنهار وبالليل كمان؟ أنا خارج، عن إذنك. يا ترى إيه اللي غيره كده؟ معقول بعد التوكيل يكون... لا لا، مستحيل شهاب يعمل كده. لا، يمكن عشان الخلفة، بس ازاي؟ هو عمره ما كلمني في المسألة دي. جايز يكون في واحدة غيري في حياته. معقولة شهاب بيخوني؟ شهاب يا شهاب. طب سلام دلوقتي. ايه يا حبيبي، في ايه؟ في حاجة؟ لا ما فيش حاجة. ومالك مخضوض كده ليه؟ وقفلت السكة لما شفتني ليه؟ مخضوض؟ وهتخض من ايه؟ هو حد يشوف وشي زي القمر كده ويتخض؟ ده كان الأستاذ عبد البر بيكلمني بخصوص منحة جديدة للموظفين. ايوه كده، الموظفين دول هم أهم ضلع في الشركة، وبعدين عايزينهم يدعوا لنا بدل ما يدعوا علينا. ما تقلقيش يا حبيبتي، أنا مروق عليهم على الآخر. مروق عليهم؟ أما أنت عليك شوية مصطلحات يا شهاب. هو في ضحكة بالحلاوة دي يا ناس؟ ضحكة تخلي الشمس تطلع والقمر ينور. نفسي أعرف بتجيب الكلام الحلو ده كله منين؟ من قلبي طبعا، قلبي يقول ولساني ينطق على طول. المهم أنا عندي اجتماع دلوقتي في الشركة. ها؟ دلوقتي؟ أيوة، أصله اجتماع مهم جدا. عن إذنك يا حبيبتي. الو، ايوه يا استاذ عبد البر. طب ما قلتش لشهاب ليه؟ انت مش كنت لسه مكلمه؟ بتقول ايه؟ ما حصلش؟ انت متاكد؟ طيب مع السلامه. استاذ عبد البر، هو في اجتماع دلوقتي في الشركه؟ اجتماع ايه؟ لا مفيش. مع السلامه. ايوه بيخوني، شهاب أكيد بيخوني. وليه ما يكونش متجوز عليا؟ لا، مستحيل. مالك يا خالتي؟ مستغربالك يا منال، عمايلك بقت أعجب من العجب. وأنا عملت إيه بس؟ لفك كل ليلة على كعوب رجليكي تدوري على شغل، وأما جبتلك شغلانة قلت لي ما تنفعش يا خالتي. يا خالتي ده مصنع ملابس وانا ما بعرفش اخيط. اللي ما يعرفش يتعلم يا حبيبتي ضروري هم هيعلموكي. البت رحاب بنت عم مرعي قالت لي كده، دي خياطه هناك بقالها زمن. انا عارفه ان مصاريفي انا وابني كتير. اخص عليكي، انت هتزعليني منك ولا ايه؟ اذا كان على الشغل يا اختي بلاش منه خالص. لا، لازم ادور على شغل لحد ما الاقي حاجه مناسبه. على كيفك يا منال، بس اسمعي اوعي تاني مرة تاخدي الواد معاكي في الشمس دي. انت عايزاه يا اختي ياخد ضربة شمس ولا الشر بره وبعيد يجرى له حاجة. انا بس يا خالتي ما كنتش عايزة اتقل عليكي اكتر من كده. كتر خيرك، شايلاه ليل ونهار. مالكيش فيه، على قلبي زي العسل يا اختي. ربنا يكبر بخاطرك، والله ما عارفة من غيرك كنت هعمل ايه. يا بنت انا امك، مش بيقولوا الخالة والدة؟ مين عارف، يمكن لو كانت عايشة ما كانتش هتبقى أحن عليا منك. لا، أمك دي ما كانش فيه في حنيتها أبدا. يوه، انت بتلبسي الطرحة ليه؟ مسافة السكة يا خالتي ومش هتأخر. شغل تاني برضه؟ ادعيلي المرة دي يا رب تصيب، الواد بيكبر والنفقة مكفيانا بالعافية. ربنا يكبر بخاطرك يا منال يا بنتي، وينتقم منك يا شهاب يا ابن ام شهاب. إلهي أشوفك يوم يا بعيد. يخرب بيت كده ليل نهار زن. الو. ايوه يا شهاب، انت فين؟ داخل على الشركه. في حاجه يا نشوى؟ لا يا حبيبي، بس وحشتني مش اكتر. حبيبتي انا سايق، لما ارجع البيت نبقى نحب ببعض. ما بقاش طايق كلمه مني، لازم يكون في سبب. ايه ده كان قدام العماره. غريب، ده طالع العماره كمان. لازم افهم كل حاجه.
رايح على فين أنا- يا أستاذي؟ أنا جاي للأستاذ اللي لسه طالع ده. شهاب بيه؟ أيوة هو طالع لمين؟ طالع لمين يعني ايه؟ طالع بيته طبعا. بيته؟ هو ساكن هنا من زمان؟ يجي من سنة كده، هو والست مرض. مراته؟ نشوة؟ اتصدمت مش كده؟ كنت فاكرني مش هكشف غشك. امشي يا نشوة، امشي وبعدين افهمك. مش همشي غير لما اشوف مراتك، اشوف الست اللي اتجوزتها عليا بفلوسي. ده انا اللي عملت منك بني ادم يا جربان يا زبالة. بتضربني؟ معلش، انا اللي استاهل، انا اللي بصيت لواطي وجربوه زيك. وبعدين بقى في طولة اللسان دي؟ هو انت لسه شفت حاجة؟ اما كنت ارجعك زي زمان ما بقاش انا. انت عبيطة ولا بتستعبطي؟ نسيتي يا حلوة انك عاملالي توكيل عام. انت تقصد ايه؟ ما الكلام متفسر اهو. انت كده بلح من كل حاجة. ليه؟ عملت فيك ايه؟ عملت فيك ايه عشان تعمل فيا كده؟ حطمتيني. عملت فيك ايه؟ اكبر صدمة في حياتي كانت منك. خليتيني في يوم من الايام اكره نفسي واحس ان اقل واحد في الدنيا. انا محدش غيرني غيرك، محدش حول شهاب الطيب المحترم لشهاب المادي الاناني غيرك انتي. عمري ما حبيت حد قدك، وعمري ما كرهت حد قدك. بس انا عمري ما اذيتك. وهو في اذية اكتر من كده؟ لو تعرفي ببقى فرحان قد ايه وانت بتترجيني احن عليكي وانا سايبك متعذبة. نفس الاحساس اللي عيشتيني فيه زمان. انت حيوان. لم لسانك لاقطعهولك. وانا بضيع وقتي وبتكلم معاكي ليه؟ ما خلاص كفايه لحد كده. انتي طالق. منك لله، ضيعتني، خدت مني كل حاجة. مضغوري في داهية بقى. خدت مني كل حاجة. اياك تهوبي ناحية الشركة ولا الفيلا. انت مكانك بقى الحارة. هو ده المكان الوحيد اللي يليق بمقامك يا نشوة هانم. انا هقتلك. ايدك يا بت اللي اقطعها لك. منال، انت ايه اللي جابك هنا؟ المفروض انا اللي اسألك عشان دي شقتي وده جوزي. جوزك؟ جوزي حبيبي ابو ابني. انا مش قادرة اصدق. ليه عملتوا فيا كده؟ وانت ليه خدتي مني جوزي؟ فكرك ان شاب ممكن يسيبني عشانك؟ لا يا ماما، اصحي وفوقي يا حبيبتي، دي كانت خطة ونجحنا فيها. يا لهوي، تطلقني وانت عليك يا شاب؟ يا وليه بلاش هبل. الطلاق ده هيكون الطعم اللي هصطاد بيه نشوة واتجوزها. يا نهار مش فايت وكمان بتقولها في وشي. يا منال يا حبيبتي افهمي، احنا لو فضلنا عايشين كده هنموت من الجوع، وخصوصا بعد ما بنت خالتك قفلت بابها في وشنا. تقوم تطلقنا انا وتتجوزها هي؟ ده لحد بس ما نفذ الخطة اللي في دماغي، الخطة اللي تخليني اخد اللي وراها واللي قدامها. ساعتها نضمن مستقبلنا ومستقبل ابننا اللي ملناش غيره. نشوة مش سهلة وما يضحكش عليها. مش عليا، انا جوايا ليها كره يكفي العالم كله. ويا دوب خلصت العدة من هنا وتاني يوم كان مرجعني لعصمته. بس ايه رأيك يا بت يا نشوة؟ ما خدتيش في ايدي غلوة، بكلمتين بلفتك وبقيتي في جيبي. يا ولاد الكلب، يا ولاد الكلب. يوه، هي هنا بتعمل ايه؟ انت مش خلاص طلقتها؟ وغلاوتك معرف يا ابو مختار يا عسل. ما تهونا بقى يا حبيبتي، انت مش سبق وطردتني من بيتك؟ قصدي سابقا. ما هو خلاص بقى بيتي انا وجوزي حبيبي، مش كده ولا ايه يا روح قلبي؟ للأسف لا انتي ولا هي، انتي طالق يا منال. يا لهوي، ليه يا خرابي؟ انا عملت لك ايه بس؟ اللي ملوش خير في اهله ملوش خير في حد، واللي تبيع اهلها تبيع جوزها. بقى ده
جزاتي بعد ده كله؟ بقى ده جزاتي يا واطي يا حيوان. اطلعوا بره، مش عاوز اشوف وشكم. انا بحب ست برقبتكم وهتجوزها. سامعين؟ يا حيوان هتجوزها. يا زبالة. بس يا بنت منك ليها، يلا بره. ده كل اللي حصل قبل ما المجني عليه يتقتل. مؤكد اللي قتل واحد منهم، يا منال يا نشوى. الاتنين عندهم دوافع قوية للانتقام، ده لو ما كانوش الاتنين قتلوه. ما اظنش يا فندم. عموما تقرير خبير البصمات على وصول، وهنعرف بصمات مين فيهم على سلاح الجريمة. لا بصمات نشوى ولا منال مطابقة لبصمات اللي على السكينة. سامعني يا سليم؟ سليم يا سليم. بتكلمني يا حسام بيه؟ لا، ده انت شكلك مش هنا. مالك بتفكر في ايه؟ في حد تاني، حد ظاهريا أبعد ما يكون عن ارتكاب الجريمة، لكن لو فكرنا هنلاقيه عنده دوافع وأسباب زيهم بالظبط. ويبقى مين ده؟ منه لله مطرح ما راح. ضيع البنتين يا حبة عيني. تفتكري مين ممكن تقتله؟ منال ولا نشوى؟ لا دي ولا دي، لا دي ولا دي. نشوى ومنال ما يذبحوش فرخ. ما يعملوهاش. بس نتيجة البصمات ظهرت خلاص. وطلعت لمين؟ مين؟ لنشوى. لا نشوى، لا نشوى ما تعملش كده. نشوى ما قتلتش حد، بنتي بريئة. جريمة زي دي مش سهلة، والحكم فيها ممكن يوصل لمؤبد أو إعدام. لا يا بيه، لا يا بيه، انتوا غلطانين والله. نشوى ما لمستش السكينة، نشوى ما قتلتش. أمال مين؟ أنا لا مش أنا ما أعرفش. اهدي بقى، ايه اللي حصل؟ الإنكار عمره ما هيفيدك. نشوى ومنال رجعوا من عنده 2 تانيين. مش هم دول بناتي اللي انا ربيتهم. لا مش هم. كل واحدة فيهم عاوزة تنتقم من التانية. كل واحدة فيهم ضاعت حياتها. والشيطان اللي ضيعهم وقد النار فيهم عايز متعني ومبسوط. رحت له رجع لي بنتي فلوسها رجع لها فلوسها. وبوس ايدك يا ابني، ابوس ايدك، اعمل حساب للعشرة والجيرة. طب اعمل خاطر المرحوم ابوك والمرحوم امك. وفري كلامك يا ست. هو انت يعني فاكراني بعد الكلمتين دول هتهز وارجع لبنتك كل حاجة؟ ده عجم ابليس في الجنة. قال يعني المحروسة شقيانة يا بيهم. ده اخر كلام عندك؟ انا شارب ومش فايقلك. منك لله يا شيخ، منك لله. يا وليه يا غوري بقى، ده انت لسانك طويل قوي زي بنتك. غوري، انت بتمد ايدك عليا؟ غوري يا قلبي يا واطي. بعد ما زقني ووقعني ما قدرتش بنفسي الا وانا ايدي سحب السكينه من طبق الفاكهه قدامه وبضربه بيها. ما فاتش غير وانا شايفاه غرقان دمه بيموت قدامي. جريت ومن يوم عايشة بخوف، عذاب. عشت عمري كله أصلي وأطيع ربنا، وفي الآخر أقتل. بيجي أقتل في الآخر ما أتلى مجرمة.
نشوى، ليه عملتي كده يا ماما؟ ليه؟ نعيش ازاي بس من غيرك يا خالتي؟ انا عايش ازاي بس؟ منال، خلوا بالكم من بعض يا بنات. انا طلبتكم تزوروني عشان اشوفكم سوا، دايما تبقوا سوا. خلوني اعيش اللي باقي من عمري وانا مرتاح. ارجعوا زي زمان، ايام ما كنتوا صغيرين، ايام الحب والبراء. ارجعوا اخوات، واوعوا تخلوا اي شيطان يفرقكم. اوعوا، احنا في زمن صعب، زمن مليان بشياطين الانس. بدلوا الشوك بالورد، بدلوا الشوك بالورد. خالتي يا خالتي. يا ماما يا خلتنا شوية. ايه يا مختار، في ايه؟ عايز ايه يا واد انت؟ انا نجحت. الف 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 مليون مبروك يا حبيبي. مبروك يا خالته. مبروك حب كده، اللي عايز هدية. شوف الواد، انا عن نفسي هجيب لك بسكليت. بسكليتة ايه؟ انا كبرت خلاص. منك يا عفريت انت. يعني عايز ايه بقى يا كبير انت؟ عربية زي بتاعت خالتي. حاضر يا سيدي، اكبر انت بس شوية كمان وانا اجيب لك احسن منها. ماشي بقى، هروح العب في الجنينة قبل ما تجيبيلي العربية. كتر خيرك يا نشوى. واحدة غيرك كانت تكره ابني بعد ما ثروتها بقت من نصيبه. بس لا، انا لما يكبر هخليه يرجع لك. اوعي يا منال، اوعي تعملي كده. بلاش يعرف حاجة عن اللي فات، بلاش تهزي صورة ابوه في عينيه. يمكن ربنا اراد اني ما خلفش عشان يعوضني بيه. نشوى بجد انت سامحتيني؟ منال، لسه بتسألي السؤال ده؟ اللي عملته معاكي ما كانش قليل، مش اكتر من اللي شهاب عمله فينا. يا اختي بقى، الله يكحمه مطرح ما راح. على رأي خالتي الله يرحمها، كان شيطان. الله يرحمها، ضحت بنفسها عشاننا، كانت شايلة همنا. عشان كده لازم ننفذ وصيتها مهما حصل. فاكرة يا منال ماما قالت ايه؟ بدلوا الشوك بالورد. بدلوا الشوك بالورد. بدلوا الشوك بالورد. كنتم مع التمثيلية الإذاعية أشواك ناعمة. تمثيل: محمود مبروك في دور شهاب، منى البحيري في دور منال، شيماء هاني في دور نشوى، مع الفنانة نجوى فؤاد في دور أم نشوى، أدهم السقاف في دور حسام، إبراهيم عزت في دور عادل، أحمد نبيل في دور سليم، محمد رضوان في دور المحضر، الطفلة منى مبروك في دور الطفل مختار، بالاشتراك مع نادية محمود في دور أم أزهار، ياسر الأنصاري في دور نافع، محمد غانم في دور البواب. تترات: ميرنا حسن. أشواك ناعمة، تأليف ومونتاج سيد جاد، إنتاج إذاعتنا.